هيدا دغعيس مسيان. صوفيا شو عم تعملي هون؟ مسيان دوستة. صوفيا شو بو راسك؟ ماشي كنت عم جرب. انت شو بو صابتك؟ انا ماشي عاصفة قوية ضربتني من فوق فانشبق صوتي. انت شو بو راسك؟ ماشي عم جرب شغلة. بحق لك تضحك تضحك، انت اللي عملته هالجمعة عن جد عن جد فظيع. شو قوي ده طلع فظيع، هبلت العالم كلها. عجبك؟ ايه اكيد. بشرفك من وين جبت لي هاي قصة الهيئة العليا للإغاثة؟ ولك كيف اخترعتها؟ مش طبيعي. صافية قديش بتعرف قصص ومارق عليها قصص ما بحياتها قدرت قطعت هيك شيء. برافو عليك. شكرا شكرا صوفيا. لك دكتور عايز عجالة عندك عصدتك بخدمة. بشو صوفيا؟ بدي تساعدني شغل العليا للإغاثة حتى اقدر ارضي جماعة 8 اذار. و14 كمان. لا 14 طول عمرهم راضيين بالسفلى للإغاثة. بوجي.